شايف يا خالي اللي بالشارع كله؟ انا مش شايفه. تعرف اني انولدت في العتمة وكبرت مش شايف حدا؟ تعرف اني انولدت ادعس بنزين وبعرفش ال brake. والله بركن عليك ادعس وبحاسب عنك. بس لمين هاي التريلا؟ النا. وكله النا. ادعس. ابعد عن الشارع، ابعد عن، ولك انا بتستفزنيش، تستفزنيش يا خال. ليش بتزمر يا غالي؟ ليش موقف نص الشارع؟ ونظر الحنون بطعج السيارة على وجهك وجهه. انزل عليه. تعال تعال انت شو تقول لي؟ تعال عن اللي بعز عليك، تعال. صهيب مش طلب مني الشاكوش؟ يا زلمة مفكرة سارقه، طلع ناسيه يا حرام والله. تصدق قبلها بليلة رن علي قال لي الشاكوش عندك؟ اسمع الدنيا برد، خلينا نشوف هذا وين رايح. كيف حالك؟ سلامات، شلونك؟ يا هلا. كيف حالك؟ اطلع وصلك. يلا يرضى عليك. بالله عليك. حبيبي الله يكرمك. والله بستنى بصاحبي هيو جاييني. الله يعطيك العافية. طب انزلوا تغدوا. على راسي يا بالله عليك، على راسي قهوة سادة. ما بتقصر. على راسي حبيبي، حياك الله.